للزهراء. شفتي شلون يطالبون بال group بالالكتروني، واني صار لي سنتين ما شايفته لأحمد، سنتين والله ما شايفته، بس من اروح ادفع قسط التقي بيه. يعني لا التعليم المدمج شمنه، لا الحضوري شمنه، وهسه حتى الامتحانات تردوها الكتروني. شو والله الا حضوري وغصبا عليكم. وانتي ما شاء الله هم تطالبين بال group الالكتروني. والله اذا شفتك حاكية بعد حكاية بال group الا اكسر راسك.